5000 جنيه خلينا امشي على السعوديه بقى، ما توقفش حال. يا ابني انا مش عايز اديك فلوس، انا مش عايزك تتغرب يا ابني. يا ابني هتتغرب تعمل ايه؟ شهر انت قاعد معانا هنا في البلد اهوت يا ابني، بتاكل وتشرب، وانا طلبت منك فلوس يا ابني عايز تسيبنا وتمشي ليه؟ بابا هتديني ولا لا؟ يا ابني انا مش هديك عشان مش عايزك تسافر. انت لو ما اعطيتنيش هروح اقول لعم ولا خال. روح، مش هتلاقي حد يديك حاجه. مش ابنه ما معكش 5000 جنيه عشان بكمل عشان مش على السعوديه. يا امير ما انت شايف الظروف اللي احنا فيها، انت شايفني بشتغل. والله انا معي يا ابني، يا حد معاه فلوس في الايام دي. اشهد اعمل لك كل ليله كده يا ما معكش 5000 جنيه. عشان اكمل فلوس عشان ماشي على السعوديه، ولما اروح هناك ابعتهم. عايز 5000 جنيه وما تروح السعوديه هتبعتهم لي؟ ايوه. ده انت رحت السعوديه هتنساني وهتنسى ابوك، هتفتكر ال 5000 جنيه ولا معايا 5000 جنيه؟ ما انا هدوهم لابني انا اول، هدوهم لك انت لاش؟ حد يروح يا عم سيبنا وامشي. ال 5000 جنيه رحت لخالي قال لي ما معيش، رحت لعمي قال لي ما معيش، امال اللي هروح لمين يا رب؟